انت ايه؟ مش قصدي اسمك ولا شغلك ولا انت ساكن فين، قصدي انت ايه فعلا. انت الشخص اللي الناس شايفاه ولا الشخص اللي جواك محدش يعرفه؟ انت الابتسامة اللي بتضحكها في الصور ولا الصمت اللي بتحس بيه وانت لوحدك؟ طب لو كل ده اختفى، لو محدش عارف اسمك ولا تاريخك ولا حتى وجودك، هتفضل انت مين؟ احنا بنعيش حياتنا كلها بندور على تعريف. انا طالب، انا موظف، انا ناجح، انا فاشل. بس استنى، لو سبت شغلك هتختفي؟ لو درجاتك في الدراسة وقعت، هل قيمتك كإنسان هتقل؟ وهنا مش مهم رأي المجتمع، عشان في ناس كتير هتتفق إن أيوة قيمتك كإنسان هتقل. أنا مش بتكلم على رأي المجتمع، أنا بتكلم أنت قيمتك فعلا كإنسان هتقل لو درجاتك وقعت. طب لو شكلك اتغير، هتفضل نفس الشخص؟ احنا بنقيس نفسنا بحاجات مؤقتة، فلوس، شهرة، أرقام على السوشيال ميديا، عدد اللايكات. بس لما النور بيطفي وتبقى لوحدك، أنت إيه؟ عارف ليه السؤال ده صعب؟ علشان احنا بنهرب منه، بنخلي الدنيا تلهينا، الشغل والدراسة، حتى الحاجات الترفيهية والخروجات والحاجات الجميلة دي. بس جوه كل واحد فينا في أعماقه صوت صغير بيسأل: أنا مين؟ أنا ليه هنا؟ أنا بعمل كده ليه؟ يمكن تكون فاكر انك ضايع، بس الحقيقة انت مش ضايع، انت بس لسه ما سألتش السؤال الصح. السؤال مش انا ايه بالنسبة للناس، السؤال هو انا ايه بالنسبة لنفسي. انت مش مجرد اسم، مش مجرد لقب، انت قصتك، انت الألم اللي عديت بيه واتعلمت منه، انت القرارات اللي خدتها والمخاوف اللي واجهتها، انت الابتسامة اللي على وشك اللي بتيجي لما حاجة حلوة صغيرة بتحصل في حياتك، انت الدموع اللي نزلت وانت لوحدك، انت اكتر من كل حاجة حصلت لك، انت الطريقة اللي رديت بيها على اللي حصل لك، انت فكرة، حلم، شعور، انت لحظة بتتكرر في حياة حد تاني من غير ما تعرف، انت تأثير حتى لو ما كنتش شايفه. فكر شوية، انت ايه؟ ولو شايف انك لسه مش لاقي إجابة، عادي، يمكن تكون الإجابة مش مهمة، يمكن المهم إنك تفضل تدور، لأنك مش إجابة ثابتة، أنت كل يوم بتتغير، بتتطور، أنت النسخة الجديدة منك اللي لما بتقعد مع نفسك تبدأ تتكلم مع النسخة القديمة منك. دلوقتي قول لي في الكومنتات، أنت إيه؟ أنت الشخص اللي هيعمل اشتراك في القناة وهيفعل جرس التنبيهات عشان كل ما انزل فيديو جديد يجيله اشعار، وكمان انت الشخص اللي هيضغط لايك عشان يحمسني ويحفزني ان انزل فيديوهات اكتر، وكمان انت الشخص اللي هيستناني للحلقات القادمة. And yep, that's it. See you later.